كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام والمستمعات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم في هذه الجولة القرآنية الأخرى عبر إذاعتنا الطيبة إذاعة الجلفة، ولافتة اليوم عنوانها وما يسطرون. وما يسطرون ضمن سورة القلم. في الآية الأولى من سورة القلم يقول الحق تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. أيها الإخوة والأخوات، هذه اللافتة القرآنية، هذا العنوان القرآني وما يسطرون، هذه الجملة جاءت في سورة القلم. وسورة القلم والتي نقول عنها سورة نون لافتتاحها بأحد حروف الهجاء، كما هو الحال في مثيلاتها من السور المفتتحة بالحروف المقطعة. وما يسطرون جاءت في هذه السورة الكريمة، سورة القلم، والتي هي واحدة من السور المكية، والتي نزلت قديما بمكة المكرمة. الله عز وجل يقسم في هذه السورة بالقلم، واختلف أهل التفسير رحمة الله عليهم في القلم المقسم به ما هو. قيل هو ما يكنى عنه بالقلم من تعلق علم الله بالموجودات الكائنة والتي ستكون، كما يقول الشيخ الطاهر بن عاشور رحمه الله في التحرير والتنوير. يعني القلم المقصود به الذي يكتب به اللوح المحفوظ، كما قال ابن الجوزي رحمه الله في زاد المسير. هذا التفسير الأول للقلم. أما التفسير الثاني للقلم فهو كما يقول ابن الجوزي: القلم العادي الذي بين أيدينا الذي يكتب به الناس. وإلى هذا مال الإمام مجاهد والإمام قتادة استدلالا بقول الحق تبارك وتعالى: الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، كما ذكر الشيخ ابن عاشور. ثم قال: وهذا هو المناسب، يعني القول الثاني لقوله تبارك وتعالى وما يسطرون، المناسب في الظاهر، وهو الذي يقتضيه حال المشركين المقصودين بالخطاب، الذين لا يعرفون إلا القلم الذي هو آلة الكتابة عند أهل الكتاب، وعند الذين يعرفون الكتابة من العرب. وما يسطرون تفسيرها بحسب ما ذكرنا في القولين السابقين، تفسير القلم. فالذين قالوا بأن القلم يقصد به
القلم الذي يكتب به في اللوح المحفوظ، وما يسطرون هم الملائكة الذين يسطرون. والذين قالوا بأن القلم كالإمام مجاهد هو القلم العادي الذي يكتب به البشر، فالذين يسطرون هم الكتابة من البشر. وعلى كل حال فكلمة يسطرون هي من أي ما يكتبون، ما يسطرونه، والسطر والسطر قالوا وما يسطرون من سطر من باب نصر، إذا كتب كلمات عدة تحصل منها صفوف من الكتابة، وأصله مشتق من السطر وهو القطع، لأن صفوف الكتابة كأنها قطاع كما ذكر أهل اللغة. فهذا القسم أيها الإخوة الكرام، والقلم وما يسطرون، أقسم الله عز وجل بالقلم لشرف مكانته وعلو منزلته، لأن هذا القلم يكتب به القرآن. أقسم الله عز وجل بهذا القلم لأن الله تبارك وتعالى أول ما أنزل في سورة العلق: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فأقسم الله تبارك وتعالى بالقلم لشريف منزلته ولعلو مرتبته ومكانته. ويكفي أن القلم يكتب به القرآن، وتكتب به الكتب المقدسة، بل كتبت وتكتب به كتب مكارم الأخلاق والعلوم، وكل مما له حظ وشرف عند الله تبارك وتعالى. ولذلك نوه الله عز وجل بمكانة القلم كما ذكرنا في سورة العلق، وفي هذه السورة في سورة القلم، وسميت سورة بأكملها باسمه القلم. وما يسطرون هي السطور المكتوبة، هي المكتوب، الكتابة، الكتاب. أقسم الله عز وجل بالسطور المكتوبة أيضا لمكانتها وعلو منزلتها. وحديثنا اليوم أيها الإخوة الكرام، حديثنا اليوم عن الكتاب، غذاء العقول. إذا تحدثنا في حصص ماضية عن الرجاء في الله تبارك وتعالى، وعن اللجوء إلى الله عز وجل، وعن الذكر والتذلل بين يدي الله والدعاء وما إلى ذلك مما ذكرناه من غذاء الأرواح، فإننا نتحدث في هذه السانحة المباركة من هذه الأيام العطرة عن غذاء العقول، ألا وهو الكتاب، انطلاقا من هذا القسم الرباني الكريم: وما يسطرون وما يكتبون. أيها الإخوة الكرام، نحن أمة اقرأ، نحن الأمة التي شرفها الله تبارك وتعالى بهذه الكلمة العظيمة، فأنزلها أول ما أنزل ربنا تبارك وتعالى هذه الكلمة. ابتدأت شريعتنا، ديننا ابتدأ بهذه الكلمة، ولم يبدأ بكلمات أخرى من الواجبات والفرائض والأحكام الشرعية ونحو ذلك، وإنما ابتدأ ديننا بكلمة اقرأ. ولذلك صدق الرافعي رحمة الله عليه لما قال: نحن أبناء هذه الكلمة، أو قال: كلمة أنجبت أمة، وهي كلمة اقرأ. فنحن الأمة الوحيدة من بين الأمم، من بين كل الأمم، التي جاءت رسالتها بالأمر بالقراءة، بدأت رسالتها بالقراءة والكتابة، وكأن الله عز وجل جعل منها، من القراءة والكتابة، المفتاح لنجاتها وسر فلاحها في الدنيا والآخرة. ولقد تحول العرب بالعلم والقراءة، بالقلم والكتابة، بالقلم والكتاب، من أمة ضعيفة جاهلة فقيرة، من أمة أمية لا تقرأ ولا تكتب إلا النادر، الذين كانوا يقرؤون ويكتبون أحصاهم بعض العلماء على، إذا لم أخطئ،
في نحو 19 شخصا أو رجلا الذين كانوا يكتبون قبل النبي صلى الله عليه وسلم، وما هي إلا سنوات قليلة بعد مجيء الإسلام وانتشار الإسلام، وإذا بالجزيرة العربية تتحول إلى مركز إشعاع ونور، وإلى قاعدة النهضة العلمية في العالم آنذاك. هكذا هو الإسلام، وهكذا هو دين اقرأ ودين والقلم وما يسطرون. الكتاب في حضارتنا الإسلامية أيها الإخوة الكرام هو بمثابة الروح من الجسم. يكفي الكتاب شرفا وفخرا وذخرا أن الله عز وجل اختاره ليكون معجزة هذه الأمة. قال تعالى: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وسأذكر لإخواني وأخواتي في هذه السانحة نتفا وطرفا مما كان عليه الرعيل الأول والسلف الصالح رضوان الله عليهم في اهتمامهم بالكتاب، لتروا البون شاسعا والفرق عظيما بيننا وبينهم. ولا أريد أيضا أن أقلق حضرات السامعين والسامعات بما يروج من أخبار ومن إحصاءات في ضحالة القراءة والكتاب عموما عندنا في العالم العربي وفي العالم الإسلامي، ولكن حسبنا أن الأمر سيء للغاية. ولعل هذه الفترة، هذه المصيبة التي أصابتنا، مصيبة الكورونا، لعلها تكون ماذا؟ لعلها تكون نعمة من نعم الله تعالى. من جملة فوائد هذه النعمة ما يسمى بالحجر الصحي، أن يمكث الإنسان في بيته فلا يجد أمامه إلا الكتاب، إذا كان ذا نهم بالكتاب وشغوفا بالكتاب، وإذا كان ذا همة فيحاول أن يعيد النظر في علاقته بالكتاب، ويحاول أن يعيد للكتاب ألقه بحيث يقرأه ويقرئه، ويعلم أولاده وأطفاله كيفية وطريقة وأهمية وفضل القراءة وفضل الكتاب. أيها الإخوة الكرام، الكتاب هو سر أي حضارة، سر أي نهضة. اقرأوا التاريخ، اقرأوا كل حضارة في التاريخ، أي حضارة شئتم، في أي حضارة تريدون يعني ماذا؟ أن تستخبروا عن أسباب نهضتها، فاقرأوا عن ذلك فلا تجدون إلا الكتاب. الكتاب ثم الكتاب ثم الكتاب، الكتاب أولا والكتاب ثانيا والكتاب أخيرا. الكتاب هو الذي صنع العقول، والكتاب هو الذي بنى وشيد الحواضر والمدن، والكتاب هو الذي طور الإنسان، والكتاب هو الذي فعل كل هذه الحضارة التي نراها اليوم. ولا يزال الكتاب هو الذي سيفعل أيضا في قادم الأيام من حضارات ومن تطورات أخرى. فما لنا لا نعقل، وما لنا لا نعي فائدة الكتاب. هل يعقل أيها الإخوة والأخوات أن يوجد بيت ليس فيه كتاب؟ إنسان جامعي يقرأ في الجامعة، طالب يدرس في الجامعة، ليس في بيته كتاب، كيف يدرس هذا الإنسان؟ والعالم والمتعلم فائدته وآلته وحرفته في كراريسه، كما يقول الزمخشري رحمه الله تعالى في نوابغ الكلم: التاجر في كيسه فائدة حظه في كيسه، والعالم حظه في كراريسه. هكذا ينبغي أن يكون. هل يعقل يعني أن يكون طالب في مرحلة من مراحل التعلم ليس في بيته كتاب؟ إذن هذه الآية الكريمة أيها الإخوة الكرام وما يسطرون كأنها تبعث فينا الأمل من جديد إلى الرجوع إلى الكتب. كأن هذه الآية الكريمة أيها الإخوة تبين لنا فضل وأهمية الكتاب،
وكأن هذه الجوائح وهذه المصائب أيضا تلفت أنظارنا إلى العناية أيها الإخوة الكرام بالكتاب، وإلى أن نشجع أطفالنا على القراءة. الطفل حين يرى أباه يرى أمه يقرأ وتقرأ فإنه يقتدي بهما. ما أحوجنا إلى أن نغرس في قلوب أبنائنا وأطفالنا حب القراءة وحب الكتابة وحب الكتاب من جديد، وأن نغتنم هذه الفرص، فرص العزلة وفرص الحجر. أمامنا اليوم فترة طويلة جدا، مارس، أفريل، ماي، جوان، جويليا، أوت، ثم سبتمبر. يرفع الله تبارك وتعالى يعني ماذا؟ ونسأله أن يرفع البلاء قبل هذا بطبيعة الحال، أن يرفعه في قريب الأيام إلى غاية سبتمبر باش يكون ماذا؟ الدخول المدرسي. تخيل يعني ماذا؟ كم هذا الوقت؟ 5 أشهر أو 6 أشهر. ألا يحتاج منا أيها الإخوة والأخوات إلى أن نشجع أطفالنا على القراءة وعلى التعلق والشغف بالكتاب. الكتاب كله فائدة وكله ماذا؟ وكله منفعة. أنت حين تعلم أطفالك التعلق بالكتاب توسع دائرة خبراتهم وتفتح أمامهم أبواب الثقافة والعلم، ومن جهة أخرى أيضا تحقق لهم التسلية والمتعة وتكسبهم الحس اللغوي والقدرة الكتابية، وتنمي فيهم الفكر السليم وترفع مستوى الفهم عندهم، وتساعدهم بذلك على بناء قدرات يستطيعون من خلالها التعامل مع المجتمع وحل مشكلاتهم من خلال ماذا؟ من خلال الكتاب. وصدق الله العظيم وما يسطرون وما يكتبون. يقول الجاحظ رحمه الله يصف الكتاب وعاء مولئ علما، وظرف حسن ظرفاء، ينطق عن الموتى ويترجم كلام الأحياء، ولا أعلم جارا أبر، ولا رفيقا أطوع، ولا معلما أخضع، ولا صاحبا أظهر كفاية وأقل إملالا وإبراما، ولا أقل غيبة، ولا أبعد من مراء، ولا أزهد في جدال، ولا شجرة أطول عمرا، ولا أجمع أمرا، ولا أطيب ثمرة، ولا أقرب مجتنى، ولا أسرع إدراكا في كل أوان من كتاب. أعز مكان في الدنا، يقول المتنبي، أعز مكان في الدنا سرج سابح، وخير جليس في الزمان كتاب. أيها الإخوة الكرام، من أجل العلم ومن أجل القراءة ومن أجل الكتاب طوف علماؤنا الدنيا، وطوفوا في الشرق والغرب من أجل ماذا؟ من أجل الكتاب. حين تقرؤون عن الشيخ الإمام العالم العلامة أبي القاسم الهذلي رحمة الله عليه، وهذا من الجزائر من بسكرة، وولد عام 403 للهجرة. أيها الإخوة الكرام، صاحب الكامل في القراءات 10 والأربعين الزائدة عليها، ويقولون عنه هذا العنوان أحيانا الكامل في القراءات 50. هذا الكتاب فيه حوالي 600 وشي 660 600 هكذا 65 صفحة. أيها الإخوة الكرام، هذا الكتاب أنت ترى أن هذا الكتاب 600 صفحة حتى حية، ولكن هل تتخيلون أيها الإخوة الكرام كم بقي الرجل من أجل هذه الصفحات؟ وكم مدينة طاف وزار؟ وكم مسافة قطع؟ أيها الإخوة الكرام، رحل من بلده بسكرة عمره 22 سنة، وما ترك الرحلة حتى مات سنة 465 للهجرة رحمه الله تعالى. معنى ذلك 40 عام أيها الإخوة، 40 عام وهو في السفر من أجل ماذا؟ من أجل أن يكتب لنا هذا الكتاب العظيم. ولذلك قال ابن الجزري رحمه الله، وهذا الكتاب الكامل هو عمدة القراءات، اعتمد عليه كل من جاء بعده، ولا سيما كابن الجزري والإمام الذهبي وغيرهم من العلماء. قال ابن الجزري: وطاف البلاد في طلب القراءات،
فلا أعلم أحدا في هذه الأمة رحل في القراءات رحلته ولا لقي من لقي من الشيوخ. لقي من الشيوخ أيها الإخوة شيوخه أساتذته 365 أستاذا و65 أستاذا شيخا درس عليهم رحمه الله تعالى. قال الإمام الذهبي أبو القاسم الهذلي قال: أحد الجوالين في الدنيا. يا إخواني، من أجل هذا الكتاب، أن يكتب لنا هذا الكتاب العظيم، قالوا ماذا؟ قالوا العلماء: هو صاحب أشهر وأطول رحلة في القراءات والحديث والرواية، زار أكثر من 70 مدينة في العالم. أيها الإخوة الكرام، من بسكرة، رحل من بسكرة إلى فاس في المغرب الأقصى. وشوف يعني المسافات أيها الإخوة كيف كانوا يقطعونها على أقدامهم. أيها الإخوة الكرام، على أرجلهم جعل الله تبارك وتعالى لهم قدم صدق، وأبقى ذكرهم في العالمين وأثرهم في الصالحين. لماذا؟ لأنه كانت الأعمال خالصة لله الكريم، لوجه الله الكريم. كانوا كي يتعلموا العلم ماهوش من أجل الشهادة، وكانوا كي يكتبوا كتابة معينة ماهوش من أجل باش شوفوني والله، باش يعني ماذا كش حاجة من أمور الدنيا، ولكن من أجل الله تبارك وتعالى، فأبقى الله ذكرهم. أما نحن اليوم ربما يكتب الإنسان منا أكثر مما كتب أبو القاسم الهذلي، ولكن ماذا؟ ولكن هباء في هباء، ولغو في لغو لا قيمة له عند الله تبارك وتعالى، لأنه مجرد نسخ ولصق، ليس فيه حب الله تبارك وتعالى ولا الإخلاص لوجه الله الكريم، فلا يبقى. رحل إخواني من بسكرة إلى فاس المغرب الأقصى، ثم إلى القيروان في تونس، ثم إلى طرابلس في ليبيا، ثم إلى مصر، فزار فيها الإسكندرية وتونس ودمياط والقاهرة مشيا على الأقدام، ثم إلى الحجاز مكة والمدينة، ثم إلى فلسطين عسقلان وأرسوف وبيت المقدس ورملة، ثم إلى لبنان صيدا وصور وبيروت، ثم رحل إلى سوريا فزار فيها اللاذقية ودمشق والمعرة وقنسرين وحلب وحران والرقة والخانوقة والرحبة، ثم ذهب بعد ذلك إلى العراق فزار فيها المدن التالية: عان وهيت والأنبار وبغداد والموصل وآمد ومياه فارقين وجزيرة ابن عمر ودير العكول وجرجرايا والكوفة والبصرة وواسط والأهواز والأبلة. هذا كله في العراق. ثم رحل إلى بلاد فارس فزار كازرون ووفا وشيراز وكرمان وأصبهان ونيسابور وبخارى وسمرقند وبست. ثم رحل بعد ذلك إلى مدن ومدن، ثم رحل إلى آخر المطاف إلى أن وصل إلى فرغانة. فرغانة الآن موجودة في دولة أوزبكستان، وكانت يعني في ذلك الزمان يعني ماذا الحدود إلى غاية تركستان، يعني كلها مدن واحدة. ثم عاد بعد ذلك إلى نيسابور لموجودة الآن في إيران، ومات ماذا؟ ومات في نيسابور. مدن ومدن أيها الإخوة الكرام زاره، ومسافات طويلة جدا قطعها الرجل على رجليه 40 سنة وهو في الرحلة رحمة الله عليه. هؤلاء أيها الإخوة الكرام، هؤلاء الصالحون الأولون، هؤلاء العلماء الأمجاد، ما أبقى الله ذكرهم في العالمين، وخلف لنا كتبهم ومخطوطاتهم العظيمة العظيمة العظيمة. قرأت مرة أن عدد المخطوطات التي تركها المسلمون حوالي 5 ملايين مخطوطة أيها الإخوة الكرام، وهذا عدد تقريبي فقط، وإلا من المخطوطات ومن الكتب المكتبات العظيمة التي أحرقت والتي دمرها الاحتلال والاستعمار والهجمات المغولية والحملات الصليبية ومحاكم التفتيش في إسبانيا في الأندلس، يعني ما لا يعلمه إلا الله تبارك وتعالى من عدد الكتب التي كتبها المسلمون. ويقولون بأن نسبة التحقيق لتلك المخطوطات، أي ما طبع من تلك المخطوطات، لا يتجاوز 13%. ملايين من الكتب التي كتبها
العلماء رحمهم الله تعالى وتركها آباؤنا وأجدادنا. آباؤنا وأجدادنا كانوا ماذا؟ كانوا عشاق الكتب أيها الإخوة الكرام، كانوا يغرمون أيما غرام بالكتب. حين يرى أحدهم الكتاب كأن ضيفا عزيزا قد أقبل عليه. يقولون بأن أبا أيوب بن سجار بعث غلامه ذات مرة إلى أبي عبد الله بن الأعرابي المعروف، العالم المعروف صاحب كتاب الغريب في اللغة. قال له يا ودي اروح لي. أبو أيوب قال ابن الأعرابي قال له يا ودي اروح لي. ملك دخل إليه الغلام، قال له ابن الأعرابي قال له يا ودي عندي قوم من الأعراب، فإذا قضيت أربي معهم أتيتك. والغلام ما شاف حتى واحد عنده، لا أعراب ولا ناس ولا حتى شيء. فرجع وأخبر سيده أبا أيوب، ثم جاء بعد ذلك فقال له أبو أيوب لما جاء ابن الأعرابي، قال له يا ودي سبحان الله تخلفت عنا وحرمتنا الأنس بك، وقال لي الغلام إنه ما رأى عندك أحدا، وقلت له معي قوم من الأعراب، فإذا قضيت أربي معهم أتيتك. فقال له ابن الأعرابي لنا جلساء ما نمل حديثهم، ألباء مأمونون غيبا ومشهدا، يفيدوننا من علمهم علم ما مضى، وعقلا وتأديبا ورأيا مسددا، فلا فتنة تخشى ولا سوء عشرة، ولا نتقي منهم لسانا ولا يدا، فإن قلت أموات فما أنت كاذب، وإن قلت أحياء فلست مفندا. فكان ابن الأعرابي أيها الإخوة الكرام يحكي هنا لأبي أيوب تجربته في الجلوس مع هؤلاء الضيوف، مع هؤلاء الحاضرين أمامه من الكتب التي كان يقرأها. فكأنه بتواصله مع تلك الكتب كأن ضيفا عزيزا قد أقبل عليه. وهكذا كان. سمعت هذا مرة عن ابن شنب، محمد بن شنب العالم الجزائري العظيم رحمه الله تعالى. كان حين يأتيه إنسان ثقيل وملول ولا يريد ماذا أن يضيع وقته معه، يقول لمن يبعثه إليه، يقول له قل له عنده ضيوف. قال كي يجي قرب عليه قال يا أخوي راه عنده ضياف. مرة ومرتين وثلاثة والناس تشوف لا ضيف لا حتى شيء. مرة من المرات طيروها له قال لهم أروح وشوف. دخلهم على المكتبة قال لهم هذا أبو حامد الغزالي رحمه الله تعالى ضيف، راه جاني الليلة، راه من 500 وشي، يعني 100 ظلوا من 505، راه حصراه من أكتر أنا ما شفتوش، وراه جاني الليلة، راه ضيف عندي. وها هو منش عارف الجاحظ من كذا، ها هو جاني، وها هو جاني فلان الكاتب، وها هو جاني ابن الجوزي، وها هو جاني الطبري، وها هو جاني القرطبي، وهذون قاعدين ضياف. وهو يقصد ماذا؟ الكتب نتاعهم، أنهم ماذا؟ نزلوا بي ضيوفا. هكذا كانوا يتعشقون أيها الإخوة الكرام الكتاب، يعشقون الكتاب، ويرحلون كما ذكرت لكم عن أبي القاسم الهذلي، يرحلون في سبيله البلدان والمسافات الطويلة، يسيرون على أقدامهم حيث لا سيارة ولا طيارة ولا باخرة ولا قطار، وإنما وسيلة الارتحال والانتقال هي القدم. ها هي القدم الصدق، هي القدم وحدها عند هؤلاء العلماء. والنادر جدا اللي يعود موسر وغني من العلماء من تكون له دابة، أما أكثرهم فلم يعرفوا إلا الأقدام، سيرا على الأقدام، يطوفون العالم بهذه الأقدام من أجل الكتاب. فقل لي بربك كما يقول الشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمة الله عليه: أي شوق للعلم كان في قلب هذا العالم أو ذاك الذي طاف تلك البلاد ولقي أولئك الأقوام على وسائل ضعيفة مضنية إن تيسرت، وألف هذه الكتب وهذا الكتاب وهذه الكتب التي يهولنا أيها الإخوة الكرام سماع أسمائها وتعدد أجزائها فقط. كتبها هذا العالم أو ذاك بقلمه، وجمع مادتها بنفسه، وألفها وحققها بنفسه، فلله دره على ما تحمل من تعب
ونصب، وعلى ما بذل من جهود فائقة وطاقات خارقة في خدمة العلم وتحصيله. ولأني ذكرت الشيخ عبد الفتاح أبا الغدة رحمه الله تعالى، فسأنقل عنه هذه الصفحات المشرقة أيها الإخوة الكرام من جهود علمائنا في عشقهم للكتاب من خلال كتابه العظيم. أنصح إخواني بقراءته في هذه الفترة، صفحات من صبر العلماء. يقول القاضي الجرجاني أبو الحسن علي بن عبد العزيز، وقد مر معنا ذكره في حلقة من الحلقات، يقول: ما تطعمت لذة العيش حتى صرت للبيت والكتاب جليسا، ليس شيء عندي أعز من العلم فما أبتغي سواه أنيسا، إنما الذل في مخالطة الناس فدعهم وعش عزيزا رئيسا. هؤلاء العلماء أيها الإخوة الكرام كانوا يدفعون الهموم عنهم بالكتاب. تعرف الكتاب كان دواء، قلت لكم قبيل كان الكتاب كان ضيف عزيز، الكتاب كان عندهم أيضا دواء. ابن فارس رحمه الله صاحب المقاييس في اللغة كان يقول: وقالوا كيف حالك؟ قلت خير، تقضى حاجة وتفوت حاج. إذا ازدحمت هموم الصدر قلنا عسى يوما يكون لها انفراج، نديمي هرتي وأنيس نفسي دفاتر لي ومعشوقي السراج. بلغ عشقهم أيها الإخوة الكرام للكتب حدا يعني ماذا غريبا وعجيبا، حتى ولو أودت بهم الكتب، ولو قتلوا بسبب هذه الكتب كما حصل للجاحظ الذي قتلته كتبه، ولو أضرت بهم الكتب وسببت لهم الأمراض العمى كما حصل مع ابن الدهان النحوي الذي كان يقال عنه سيباويه عصره، والذي عمي بسبب ماذا؟ بسبب كتبه حين غرقت بغداد ذات مرة وغرقت معها داره إلى آخر ذلك، وتلفت كتبه، وأشار عليه بعض الناس أن يجعل شيئا من البخور يبخر به تلك الدار من أجل أن تنصلح كتبه، فبخرها باللاذن كما قالوا اللاذن من العلوك دواء بالفارسية، وقالوا أكثر من البخور 30 رطلا، إلى ماذا؟ إلى أن عمي وكف بصره. ومع ذلك ماذا؟ لم يزل عشقهم للكتب أيها الإخوة الكرام، عمي الرجل ولم يترك الكتاب. ومن العجائب أيها الإخوة الكرام ما نقله الحافظ السخاوي رحمه الله في ترجمة الإمام الحافظ ابن الملقن رحمه الله تعالى، هذا الإمام العالم العظيم الذي كان عنده من الكتب ما لا يدخل تحت الحصر، ثم إنها احترقت مع أكثر مسوداته في آخر عمره، ففقد أكثرها وتغير حاله بعدها إلى أن مات، فحجبه ولده بعد ذلك إلى أن مات. قال الحافظ ابن حجر إنه قبل احتراق كتبه كان مستقيم الذهن، ولما احترقت كتبه أنشده شيخنا من نظمه مخاطبا له: لا يزعجنك يا سراج الدين إن لعبت بكتبك ألسن النيران، لا يزعجنك يا سراج الدين إن لعبت بكتبك ألسن النيران، لله قد قربتها فتقبلت والنار مسرعة إلى القربان. ومات رحمه الله بعد احتراق كتبه. من الهم والغم والوجوم والحزن على كتبه. وفقد الكتاب كفقد الصواب، فيا هول من أضاع الكتب. فكان هؤلاء العلماء رحمهم الله تعالى أيها الإخوة الكرام لهم عشق غريب وعجيب بالكتب، يجمعون منها النادر والنفيس والشيء الكثير، ويؤثرون كتبهم على أرواحهم وعلى أنفسهم وعلى أطفالهم، ولا يبيعون منها كتابا إلا إذا أضرت بهم الفاقة والفقر، كما حصل مع أبي الحسن الفالي رحمه الله تعالى العالم الأديب. كانت له نسخة من كتاب الجمهرة لابن دريد في غاية الجودة، ولكن
ظروف الدنيا دعته الحاجة إلى بيعها، فاشتراها الشريف المرتضى أبو القاسم، اشتراها ب60 دينارا. فلما تصفحها وجد بها أبياتا بخط بائعها أبي الحسن الفالي المذكور، يقول في تلك الأبيات، واسمعوا أيها الإخوة ما يقول في كتابه وكتبه: آنست بها 20 حولا وبعتها، لقد طال وجدي بعدها وحنيني. الله أكبر، 20 عام وهي معايا هذا الكتاب. قال يعني ماذا، والآن الله قال اضطريت باش نبيع هذا الكتاب. لقد طال وجدي حزني بعدها، بعد بيع ذلك الكتاب، وحنيني لذلك الكتاب. أبو القاسم يقرأ، الذي اشترى الشريف المرتضى الذي اشترى الكتاب، يقرأ هذه الأبيات: آنست بها 20 حولا وبعتها، لقد طال وجدي بعدها وحنيني، وما كان ظني أنني سأبيعها، ولو خلدتني في السجون ديوني، ولكن لضعف وافتقار وصبية صغار عليهم تستهل شؤوني. فقلت ولم أملك سوابق عبرتي، مقالة مكوي الفؤاد حزيني، وقد تخرج الحاجات يا أم مالك كرائم من رب بهن ضنيني. يبكي على الكتب نتاعو اللي باح. فلما قرأها الشريف المرتضى قرأ هذه الأبيات، وبكاء صاحبها على فقد كتابه، أرجع له النسخة وترك له الدنانير رحمهم الله جميعا. وهذا الإمام الحداد المهدوي أبو الحسن رحمه الله تعالى يبيع كتبه أيضا اضطرارا وفقرا، فتسأله زوجته وهي تعرف حبه لكتبه وشدة تعلقه بها: كيف بعت الكتب وهي أعز شيء لديك؟ فيقول لها كما حكاه الحافظ السلفي، يقول لها: قالت: وقد أبدت صفحة كالشمس من تحت القناع، بعت الدفاتر وهي آخر ما يباع من المتاع. فأجبتها ويدي على كبدي، وهمت بانصداع: لا تعجبي مما رأيت، فنحن في زمن الضياع. أيها الإخوة الكرام، هذه نتف فقط مما كان عليه آباؤنا رحمة الله عليهم في عشقهم الكتاب. ولم أذكر لكم كيف كانت قراءاتهم الكثيرة للكتب، وكيف كان جوعهم وصبرهم على شظف العيش وعلى كل متاعب الحياة من أجل القراءة والكتاب والعلم. وحسب ما ذكرت من كتاب العالم الجليل عبد الفتاح غدة رحمه الله، أبي غدة، صفحات من صبر العلماء. وأختم بهذه الطريفة، بهذه القصة العجيبة أيها الإخوة الكرام. قال الحافظ السخاوي رحمه الله في فتح المغيث بشرح ألفية الحديث، قال: كان أبو أيوب سليمان بن داود الشاذكوني من الحفاظ الكبار، رؤي بعد موته في النوم، فقيل له: ما فعل الله بك؟ قال: غفر لي. فقيل: بماذا؟ قال: كنت في طريق أصبهان، فأخذني المطر، وكان معي كتب، ولم أكن تحت سقف ولا شيء، فانكببت على كتبي حتى أصبحت، وهدأ المطر، فغفر الله لي بذلك في آخرين. الله أكبر. أرأيتم أيها الإخوة الكرام؟ قال: صب علي المطر وأنا مسافر ليلة من الليالي، ورافع الكتب نتاعي معايا، ما لقيش وين ندسهم وما لقيش وين نتكفى، درتهم تحتي، كفيت، قعدت نكفي الكتب. بماذا؟ بجسمي. الليل كامل انكببت على كتبي حتى أصبحت، وهدأ المطر. ليلة كاملة هو حاضن الكتب نتاعه يحمي فيهم من أجل ذلك المطر، فغفر الله تبارك وتعالى له في آخرين. يعني هو واللي معاه اغفر لهم ربي تبارك وتعالى بسبب ماذا؟ بسبب هذه الرحمة أيها الإخوة، الرحمة الموجودة في قلوب هؤلاء العلماء على الكتب. وبهذه الرحمة وبهذه القلوب وبهذه العقول كانت أمتنا رائدة، وكانت أمتنا سيدة الأمم. وما يسطرون أيها الإخوة الكرام، هذه اللافتة التي أردنا من خلالها أن نذكر أنفسنا وإخواننا وأخواتنا وأسرنا الكريمة
بضرورة العودة إلى الكتاب قراءة ومطالعة ومراجعة وعشقا واقتناء المكتبات، أن يكون في كل بيت ماذا؟ مكتبة، حتى ولو لم يقرأ فيها الإنسان، ولكن عسى لعل أن يأتي من الأولاد ومن الجيل الآخر من يقرأها. المهم أن نكون أيها الإخوة الكرام عاشقين لهذه الكتب التي هي أداة النهضة، والتي هي مفتاح النجاح في الدنيا والآخرة. وكفانا أيها الإخوة الكرام، كفانا عبثا ولغوا وهذه الجلسات الطويلة مع فلان وعلان ومع الناس وكذا، ونظلوا قم مجمعين ونظلوا قم مريحين. خلاص يكفي مرة في الوقت. قال ذلك الرجل قديما، قال صحبت الناس فملوني ومللتهم، أنا كرهتهم وهم كرهوني، وصحبت الكتاب فما ملني ولا مللته. صحبت الناس فملوني ومللتهم، وصحبت الكتاب فما ملني ولا مللته. قلت لإخواني الطلبة في الجامعة، يغتنم الإنسان يعني هذه الفرصة، فرصة الكورونا، يحاول أنه يقرأ الإنسان الكتاب ويكتب في البداية نتاع الكتاب في الصفحة الأولى: قرئ هذا زمن الكورونا، باش كي تفوت عليها سنوات من بعد تعود لك ذكرى طيبة أنك يعني ماذا قرأت هذا الكتاب وهذا الكتاب وهذا الكتاب. وزهدني في الناس معرفتي بهم، وطول اختباري صاحبا بعد صاحبي، فلم ترني الأيام خلا تسرني، مباديه إلا ساءني في العواقب، ولا قلت أرجوه لكشف ملمة من الدهر إلا كان إحدى المصائب، فليس معي إلا كتاب صحبته يؤانسني في شرقها والمغارب وما يسطرون. صدق الله العظيم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، وأن يغفر لنا ذنوبنا كلها ويتقبل منا ومنكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن، لخضعت إجلالا وتسبيحا له، سبحانه رب عظيم الشان.